باكر عطله ولازم نتونس. هذا الشاي العراقي الاصيل. ايدك لك ولك ما يصير، خياك عمك بالبداية وما يكمل يومي الا بكتاب فن اللا موبايلات. لا يا ربي ربي، اريد اتونس بس بهاي العطلة. هوب هوب هوب، شنو خالد؟ شو القضية؟ الو خالد، مو عيب ولك انت ما تستحي؟ حبيبي عندي شغل بالكناتير، الحجية قالت لي على راس انت والحجيه، بس با مو طلع صوت عالي انه بالكوسره. عمي شو القضية خالي؟ هوب هوب. لا هلا ولا مرحبا، اجت. شنو طرقعت الله هاي النوب؟ هسه انا غير اطلع اريد اتونس، غير جاي اقرا كتاب، يعوفوني بحالي يعني او بعد هي لون القعدات لو ماكو. التسكن فينا. واو والله اريد العب. اوليش العب العب بس كون ابوها مامو. شنو هذا الصوت؟ اوه تريد تخطف بنتي ابن الزربه؟ والله دا تطفر بعد ارميك، ترى هذا مكاني. شنو هذا مكاني يعني؟ وين اعلق الدعاء؟ اخ اخ طيح الله حظهم، هم زين ما متت من وراهم. العب العب ولك شنو بس البنية تقمص. العب بهاي الحركة باو. اي عيني باو حج باو. هي شو راد له ولك؟ انا بعرور النجار. هاك هذا هو صار. ها قول مو فنان. يلا وليدي نام نام وتصبح على خير.